حكم وضع الحجر في موضع السجود. هذه أيضا من البدع، يعني نعم. قضايا شركية. يعني الآن صارت هذه التربة تعظم. نتهمنا أننا نعبد الأصنام والأحجار. هسه تعالوا معنا لتروا أن السنة معنا أم السنة ماذا؟ معهم. يعني السجود على الحجر، السجود على التراب هي السنة، أو السجود على السجادة والسجود على ما أدري كذا هي السنة؟ ما يؤكل ويلبس. من 4 سنوات في جنيف في سويسرا، وقعدوا يحكوا علميا ازاي يعالجوا اثر الموجات الكهرومغناطيسية اللي تطلع من الهواتف المحمولة ومن التلفزيونات ومن الأقمار الصناعية ومن التفجيرات التي تصيب الإنسان وتصيب أغلب البشرية. قالوا إيه العلاج؟ بعد ما اجتمعوا وقرروا علميا وفهمش ولا عالم مسلم، أقروا للتخلص من هذه الموجات التي تدخل في الجسم أن إنسان العصر يعمل حركة رياضية عدة مرات في اليوم تشبه حركة السجود عند المسلمين، ولكن بشروط 3: أن تكون هذه الحركة على الأرض، ما ينفع على وسادة ولا مرتبة ولا شيء لين ولا لا، على الإيه؟ على الأرض. وأن تكون على أعظم 7: الوجه واليدين والركبتين والقدمين. قد سمعت دائما من عدة أشخاص أن في حالة السجود وقت الصلاة وإحساس الإنسان بجبهته على الأرض يعطي الشخص راحة رائعة، ولكن أنا في بعض المرات عندما أكون مصابة بصداع أو مرض أحاول الخشوع في صلاتي، لأن في وقت السجود أشعر بألم يدب برأسي. هل هذا يعني أنني مقصرة في صلاتي وخشوعي؟ إطلاقا، لكن هناك قضية أساسية في عملية السجود. نحن معظمنا نقوم بعملية السجود على حواجز كهربائية مثل السجاد. نعم. لماذا الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم وكل الصحابة على الإطلاق كان عندهم هذه غرة الصلاة؟ سيماهم في وجوههم من أثر السجود. نعم. الرسول صلى الله عليه وسلم منع وضع أي سجاد أو حصير في المسجد النبوي، السجود على الأرض الطبيعية. نعم. لكن هذه العوازل يعني تبقي الأمور مجال الناصية والتفكير بدون تفريغ شحنات، فيبقى الإنسان يعني ليس تقصيرا في الصلاة لكن خطأ في تفريغ الشحنات على الأرض. صحيح. فكان أرحنا بها يا بلال، لأن السجود على الأرض الطبيعية يفضل. وين هذه السنوية؟ أقول لكم، أريد أنقل لكم من كتاب من؟ من كتاب تلميذ ابن تيمية. بعد تريدون أفضل من هذا؟ بعد المشاهد الكريم يريد أفضل من تلميذ ابن تيمية وهو ابن قيم؟ في كتابه إغاثة اللهفان في مصايد الشيطان، تحقيق محمد عزيز شمس، مصطفى بن سعيد فلان. إذن هو رد على أهل البدع. أهل البدع، التفتوا، من أحسن الكتب يا كتاب إغاثة اللهفان. التفتوا لي أعزائي، إغاثة اللهفان، إغاثة اللهفان. تعالوا معنا لنرى أن السنة عند رسول الله السنة العملية مو السنة القولية. يعني رسول الله على ماذا كان يسجد؟ في صفحة أعزائي 218 ده يعترض على البعض. منه؟ التفت على من ده يعترض منه؟ ابن قيم تلميذ ابن تيمية. يقول ترى أحدهم لا يصلي إلا على سجاد. يعني هذول اللي ينصبون السجادات يقول وافقوا السنة، يقول لا خالفوا السنة. ولم يصلي رسول الله على سجادة قط. لعد هذول المساكين. هذه السجادات شنو؟ هذه السجادات اللي انتم خاليها في المسجد النبوي بتبطلون تخالفون السنة. والله هذا ابن قيم يقول مو أنا. على المسلمين أن يلتفتوا، واقعا من يسمع خطابي فليوصل صوتي إليه. ولم يصلي رسول الله على سجادة قط، ولا كانت السجادة تفرش بين يديه كما الآن عندما يريدون يقفون مباشرة ماذا؟ يفرشون. الوهابية يفرشون سجادة، بل كان يصلي على الأرض، وربما سجد في الطين،
وكان يصلي على الحصير. بعد تعالوا معنا في صفحة 268. وقد صلى النبي على حصير قد اسود. ولهذا الآن أتباع مدرسة أهل البيت عندما يذهبون إلى هذه المساجد ماذا يفرون؟ حصيرة. ومع ذلك يأتي هؤلاء الجلاوزة مولانا ماذا؟ هاي حصيرا يرفع. أنا لا أعلم ما هي خلاف السنة. هاي السنة، هاي سنة رسول الله. على حصير قد اسود من طول ما لبس فنضح له بالماء وصلى عليه ولم يفرش له فوقه سجادة ولا منديل. بعد وكان يسجد على التراب تارة وعلى الحصى تارة وفي الطين تارة حتى يرى أثره على جبهته وأنفه. كان يرغم أنفه أين؟ في التراب لله سبحانه. أما السجود على شيء من الأرض أو على ورق كل ما أنبت الأرض فيقول هذا إحياء لسنة النبي صلى الله عليه وسلم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم ما سجد طول حياته إلا على الأرض مباشرة أو على ما أنبتته الأرض. فإذا رأيت أخاك المسلم الإمامية أو الشيعي يتعبد الله بسنة الحبيب المصطفى محافظا على أن يصلي على تربة من تراب الأرض، فلا هو لا يسجد للتربة وإنما على التربة، والأمر فيه سعة.